وجود السيف وعدم وجود هذا؟ أوه كثيرين. من يقول؟ أيوة من يقول هذا؟ كيف؟ كثير. أنا بعرف يعني رد عليهم يعني. أنا سأختصر لكم. أنا كنت قبل فترة كذا مع الشيخ الزنداني، هو كان ممن يقول أنها بالسيف والرمح، وكانوا ينتظرون، يقولون أنه في كوكب متجه إلى الأرض سيصطدم بالأرض، ويقولون أن ستأتي زخات حرارية تفيد هذه الحضارة، وربما تحصل حرب هرمجدون التي سيقع فيها انفجار نووي سينهي الحضارة الحديثة. هذا على رأس الشيخ الزنداني، وفي مشايخ كثيرين غيرهم، مش بس هو، كثيرين. فلما أتيت أناقشهم بهذه المسائل وأذكر لهم الأحاديث قالوا أنت حليت المشكلة كلها، كنا ننتظر عادنا. بعضهم يستدل الشيخ محمد مانع الشيخ عبد الباسط يستدل أن خروجه يضع السيوف على الزيتونة في دخول بيت المقدس. لا، مش في دخول بيت المقدس، هذا يكون في فتح القسطنطينية. في فتح القسطنطينية قال فيعلقون سيوفهم بأشجار الزيتون. وأتت رواية أخرى فيرسلون 10 فوارس إني لأعلم أسماءهم وأسماء آبائهم وألوان خيولهم. هذه بعد القسطنطينية. متى القسطنطينية؟ بعد ما يخرج المهدي، وبعد ما تقوم الملحمة العظمى، وبعد ما يفتح أوروبا ويفتح أمريكا ويفتح الهند، بعدها تفتح القسطنطينية التي هي تركيا، وعندها يعلقون سيوفهم. أولا يحتمل شيئين اثنين، إما أنه الحضارة مع كثرة الحروب التي تقوم تنتهي الحضارة الحديثة، وهذا لا أظنه. طيب الأمر الثاني أنه لا يمنع وجود استعمال السلاح القديم مع السلاح الجديد. أنا سأقول لكم، يمكن أكثركم الآن يتابع الإعلام، تنظرون أنتم دائما إلى ما يحصل في العراق الآن مع أبو بكر البغدادي. بماذا يذبحون؟ بالسلاح القديم. بالسلاح القديم. ما هو الذي أفزع العالم؟ ما أفزعهم الكلاشين ولا هذا، لكن أفزعهم السكين التي تذبح. صح ولا لا؟ هذاك اللي ماسك السكين بيد الشفة هذه كذا، هذه اللي أفزعتهم، لكن ما أفزعهم الكلاشين ولا المدرعيات، ما أفزعتهم، هذا شيء عادي. إذن فلا يمنع وجود السيف والرمح واستعمال الخيل، بل أنه الآن في العرض العسكري في كل دول العالم عندما يعرضون، أول جيش يعرض جيش المشاة، الجيش الثاني جيش الخيالة. على الخيول يخرجون، جيش الخيالة في كل دول العالم، هذا معروف. بل أنه لما أرسلت أمريكا إلى أفغانستان يبحثون عن أسامة بن لادن، أرسلوا بالخيول فوق الجبال، قالوا ما في سيارات تطلع فوق الجبال وكذا، أرسلهم على الخيول وجابوهم على التلفاز وهم يبحثون عن أسامة بن لادن بالخيول. فلا يمنع وجود هذا مع هذا. طيب إذن انتبهوا، إذن الحضارة الحديثة، المهدي يخرج في الحضارة الحديثة، هذا أولا بالنسبة للإعلام. طيب بالنسبة للمواصلات سنذكر الآن بعض الآثار التي توحي أن المهدي يخرج في هذا. يا بني إذا رأسك وجعت من الشمس تعال على هنا، أنا رأسك باقطع رأسك، تعال على هنا، افتحوا لي هنا، تعال هنا. تعالوا هنا، اللي يريد يجلس هنا ترى مبسوطة الأرض ترى. أي تعال تعال هنا، شيء يجلس جنبك واحد. تعال واحد هنا يأتي، تعالوا هنا واحد يأتي هنا. اللي من الأخير ها. هذا من جنب. أيه. هيا قدموا شوي. طيب مما تفضل. طيب مما يوحي أنه في الحضارة الحديثة أيضا هناك آثار أخرى مثلها المواصلات. المهدي عليه السلام يخرج من مكة، ورد في الأثر يخرج من مكة إلى المدينة، ويرجع من المدينة إلى مكة، ويرجع من مكة إلى المدينة 3 مرات ذهابا وإيابا، رايح جاي، يعني ما يعدل 6 مرات. تمام. وأصحابه مثل ذلك يذهبون وراءه 6 مرات يبحثون عنه. هذه تتم منذ أيام التشريق في شهر الحج إلى 10 من المحرم. أيام التشريق تكون متى؟ متى تبدأ أيام التشريق؟ أقل من شهر سيكون. يقول الإمام البرزنجي الحسيني صاحب كتاب الإشاعة فيما أتى في أشراط الساعة،
هو رجل قديم مات على الحضارة الحديثة. لما ذكر هذا الحديث قال ويظهر أن المهدي وأصحابه تطوى لهم الأرض، يعني عن سبيل الكرامة، أو أنهم من أصحاب الخطوة، يعني يضع خطوة هنا وبعد كيلو خطوة ثانية، يعني على سبيل الكرامة، فهو أجراها على طريق إيش؟ الكرامة. لكن قياسا لو خرج اليوم في زماننا وراء الحضارة الحديثة ماذا سيقول؟ مكة والمدينة اليوم ستأخذها في خلال يوم واحد 12 مرة، بالقطار نصف ساعة ذاهب آتي، عندما القطار اليوم نصف ساعة من المدينة إلى مكة، يعني 12 مرة ستذهب ذاهب وآتي، مش في خلال شهر 6 مرات. انتبهت لهذا؟ هذا يدل على أنها حضارة. الشيء الثاني ورد من الآثار على أن المهدي عليه السلام عندما يبايع بين الركن والمقام فيأتي مناد من السماء يسمعه أهل الأرض، فيأتيه أصحابه من مشارق الأرض ومغاربها في نصف ليلة، يطيرون في السحاب، يعرفون بأسمائهم وأسماء آبائهم وألقابهم. أولا يدل هذا على الطائرة؟ وألا يدل على أن الجوازات والتذاكر اسمك واسم أبوك ولقبك؟ الذين ركبوا الطائرات ما تعرفون هذا الكلام ولا لا؟ إذن هذا يدل على أنه في عهد الطائرات وفي عهد السيارات وهذا. طيب، الملحمة العظمى تقوم بقيادة الإمام المهدي عليه السلام. الملحمة العظمى تقوم بقيادة الإمام المهدي عليه السلام. طيب، قام عمران بن الحصين والرسول صلى الله عليه وسلم يتكلم عن الملحمة العظمى فقال من إمام الناس يوم ذاك؟ قال مهدي رجل صالح من أمتي، فالمهدي هو الإمام سيكون. يقول في الملحمة العظمى الرسول يقول وإن السفود في ذلك الزمان ليخترق الرجل العظيم. السفود قال قطعة حديد صغيرة أو الشوك الصغير، يعني قطعة حديد صغيرة مدببة تخترقك، رصاص وشظية. طيب، يقول ولا يضر الرجل يوم ذاك أن يكون معه الصمصام الذي يجدع الأنف. يقول في ذلك اليوم أنت لا تحتاج إلى سيف حاد جدا، قال ما تحتاج إليه، ملحمة عظمى تقول ما تحتاج سيف حاد. قال أن يكون معه القناة يعني القصبة المفرغة، أينما يوجهه أبانه، يعني في أي مكان يتجه بها يصيب بها. فيقول أنت لا تحتاج إلى سيف حاد، وإنما تحتاج إلى قصبة مفرغة، البندق. لو أتينا في الزمن الأول وأتينا الواحد قلنا يلا ننزل المعركة ونعطيه قصبة قل له روح حارب بها، ولا أنتم مجنون، الناس معهم سيوف عداد. لكن في زماننا تعطي الواحد سيف حاد قل له روح حارب، قال معه كلاجل من بعيد من شفاف هذه شيله، صح ولا لا؟ نعم. أي هذا هو الأثر. طيب، يقول وإن الطير لا يقذف عليكم وعليهم. فما هو هذا الطير الذي يقذف علينا وعليهم؟ طائرات يقذف علينا وعليهم، طائرات حربية. يقول ماذا؟ وإن الطير لا يرشقكم من أجنحته بنيزك من نار. وإن الطير لا يرشقكم من أجنحته، صواريخ من فين تخرج؟ من الجناح. وأن الطير لا يرشقكم من أجنحته بنيزك من نار. قال فيقعون في مهيل من الأرض، يعني الأرض تتحول إلى أرض رمادية. طيب ليش تتحول إلى أرض رمادية؟ قال فيقعون في مهيل من الأرض بعد صواعق ورواجف تصم الآذان. ما هي هذه التي تزلزل الأرض وتصم الآذان أصواتها؟ يدل على ماذا؟ صواريخ قنابل وكذا. ما لكم في أحد جاي؟ ها؟ طيب، معكم هم؟ طيب، استقبلوهم انكم تستقبلوا مشغولين فيهم ولا فيه؟ انا ابوح نفسي على ايش؟ طيب انتبهوا، ركز لانه كل نقطة تفوت عليك سيفوتك يعني شيء كبير من المعلومات. عليكم السلام ورحمة الله، حياكم الله. طيب، الآن هذه بالنسبة للحضارة الحديثة تكلمنا على بعض يعني المقاطع. نأخذ بس مسألة واحدة وهي مسألة البترول، أن المهدي عليه السلام يخرج في زمن حضارة البترول. أن المهدي عليه السلام يخرج في زمن حضارة إيش؟ البترول، النفط. يقول في صحيح مسلم تقيء الأرض أفلاذ كبدها أمثال الأسطوان من الذهب. تقيء الأرض أفلاذ كبدها أمثال الأسطوان فتقتتل عليه الأمة فيقتل عليه من كل 199. طيب، يقول أولا تقيء، القيء هو الطرش أو الإرجاع، كلكم تسموه القيء الطرش والإرجاع، ما يخرج من البطن هو القيء. القيء لا يخرج إلا سائلا، صح ولا لا؟ فيقول لك الأرض ستقي، يعني معناه أن الأرض ستخرج مادة سائلة، تمام؟ قال تقيء الأرض أفلاذ كبدها. أفلاذ الكبد، الأفلاذ هو جمع
كلمة فلز، والفلز هو قطعة كبد الجمل، فمعناه يقول أن الأرض ستخرج مادة سائلة سخينة مثل أكباد الإبل لونها أسود على أحمر شوية. هذا لون البترول أول ما يخرج من الأرض الخام. ويقول من الذهب الأسود يسموه، يقول على شكل اسطوانات، أول ما يخرج من الأرض يعبوه في براميل حتى يحسب البئر بالبراميل، يقول لك فيه 12,000 برميل، 10,000 برميل في اليوم يخرج، صح ولا لا؟ والبرميل كيف شكله؟ اسطواني، صح ولا لا؟ إذن هو إشارة إلى البترول. يقول عن المهدي، سئل علي بن أبي طالب عن المهدي فقال هيهات ذاك يخرج في آخر الزمان، وعقد بيده 2 و5، يعني أنه يعيش 7 سنوات. ثم قال ماذا بعدها بعد أن ذكر 7 سنوات؟ قال فتخرج له الأرض أفلاذ كبدها أمثال الأسطوان من الذهب فيوزعه بين الناس بالسوية. على ماذا يدل؟ أن المهدي سيأتي على حضارة البترول ويقسمها بين الناس بالسوية، يعني كلكم تصبحون أغنياء، مش بس دول الخليج يلبسوا ثياب بيضاء وكذا ويتأنتجوا وإحنا من عندهم جياع كل الناس يصبحون أغنياء. ولهذا هو سيأتي على الحضارة هذه فيوزعها بين الناس، يحصي المال حثيا ولا يعده عدا، من كثرة المال الذي يحصل في ذلك الزمن. حقيقة البترول الخليجي فقط نحن وزعنا البترول السعودي بغض النظر عن البترول الكويتي والأماراتي والليبي والإيراني والعراقي، هذه كلها مناطق بترولية مليئة بالبترول. الذي فقط في السعودية وزعناه مرة من المرات على عدد الأمة كامل الإسلامية اللي هي 1.5 مليار مسلم، بعد بيع وجدنا أن كل شخص سيحصل في اليوم على ما يعادل بالريال اليمني 15,000 ريال يمني يوميا. الأمة كامل. تصور لو أنك أنت يوميا تستلم 15,000، هل يبقى في أرض المسلمين فقير؟ لا. فلا يبقى فيها فقير. عليكم السلام. فلا يبقى في أرض أهل الإسلام فقير أبدا، كلهم سيغنون. عرفتم ولا لا؟ فكيف لما يأتي عليه البترول الإيراني والبترول العراقي والبترول الليبي، هذه كلها سيملكها المهدي. كم ستأخذ اليوم؟ إذن لما يقول يحصي المال حثيا ولا يعده عدا، يعني معناه بس حط ثوبك كذا ولا نزل الشدادة وعبي كل يوم عبي كم ماشي. قال فلهذا وصفه الرسول صلى الله عليه وسلم، قال يأتي الرجل إلى بيت مال المسلمين فيقول للمهدي عليه السلام، يقول اعطني، يقول اذهب إلى بيت مال المسلم، فإذا إلى بيت مال المسلم يقول المهدي أمركم أن تعطونا. قال فيحصي له في ثوبه ما استطاع أن يحمله، يعني يا دوب يحمله، يحتاج إلى حمال ما يجد حمالين، الناس كلهم أغنياء، فيخرج بكيسه من الذهب فلا يجد أحد من الناس عند الباب، هو الوحيد، فيقول قد كنت أشح أمة محمد أما وسعهم ما وسعني، ثم يرجع مرة أخرى يقول له خذ ما أريده، يقول إنا أمرنا ألا نأخذ شيء أعطيناه، يعني خذه بالقوة لندخلك السجن. يعني اسم الله يأخذ منه بالطبل. يقول يمر عليه الرجل قال فيركله برجله، يركل الذهب برجله، فيقول أفي هذا قطعت يدي، كان سارق من أول وقطعوا يده، فلما يأتي أيام الخير موجود، يقول يركله برجله، فيقول أفي هذا قطعت يدي، ويأتي القاتل يقول أفي هذا قتلت، ويأتي قاطع الرحم فيقول في هذا قطعت رحمي، قال فيتركونه فلا يأخذونه. أيام مباركة. تمام. طيب نواصل الآن. فقلنا أن المهدي عليه السلام سيخرج في هذه الحضارة الحديثة. يقول في رواية الحديث